شي مرة مجربين الكي لايم باي، خليني أفرجيكم كيف تعملوها. أول شي بتخلطوا الدايجستيف بسكت وبتزيدوا عليها زبدة، بتحطوها بصينية للتارت، ومن بعدها بتبلشوا تخلطوا الكريمة، النسلي كوندنسد ميلك، الحامض الأخضر ما بعرف شو بيسموه بالعربي، وبرش الحامض كمان. لما تصير الخلطة سميكة بتحطوها على الدايجستيف بسكت وبتزينوها بكريمة للخفق، ومن بعدها بتحطوا كمان برش الحامض عليها وصحتين.